السلام عليكم. بالنسبة l'assegno di inclusione او شيك الاندماج، بزاف ديال الناس تواصلوا معايا سواء في انستغرام ولا في الواتساب وسولوني علاش ما حطيت حتى شي فيديو على l'assegno di inclusione. ببساطة حيت هاد الفيديوهات ما تيطلعوش، ولكن ماشي مشكل. دابا اللي بغى بحال هاد الفيديوهات يعاوني ب like وحركه ال explore باش هكا نبقى نحط لكم كل جديد. المهم نرجعوا للموضوع ديالنا. بالنسبة l'assegno di inclusione عندكم الحق في هادوك i nuclei اللي ماشي occupabili. شكون هما هادوك اللي عندهم minori في la famiglia؟ عندك شي ولد ولا بنت ولا المهم عندك دراري قل من 18 سنه، او انت اللي غادي ت presenti la domanda، ولا شي شخص في العائلة في ال famiglia ديالتك عنده اكثر من 60 anni، او عندكم un disabile في la famiglia، او siete seguiti ديال dall'assistente sociale. المهم هادو ما requisiti. بالنسبة حنايا المغاربة او extracomunitari خاص يكون عندك permesso di lungo periodo، sinon permesso اللي واخدو perché sei parente di un cittadino italiano، هذاك يعني permesso تاخدو على شي واحد عنده الجنسيه، او permesso di protezione internazionale. مهم خاص تكون عندك la residenza 5 anni في طاليان وما تكونش متقطعه. وكنتمنى هذه ما زعما ما تاخذوها بعين الاعتبار باش هكا ماشي عاود يرجع يقول لكم رجعوا لنا الفلوس. بالنسبة l'ISEE ما خاصوش يكون فايت 9360 اورو، 9360 اورو ما خاصش يكون فايته. كتديروا déjà راه بداو les domande نهار 18 في شهر 12 وبزاف راهم تقبلوا ليهم les domandes، يعني déjà بدات كتعطيهم accolta. كديروها او tramite SPID من بالتليفون، sinon كتسيروا عند ال patronato. بالنسبة بزاف ديال الناس كيسولوني اشنا هو هذاك PAD او لا patto di attivazione digitale. هو هذاك ال patto اللي كتسيرو كديرو في واحد ال piattaforma SISL. المهم patronato اللي غيدفع لكم la domanda خاص ضروري تسولو على هاد ال patto di attivazione digitale، اي كتعطي la tua disponibilità lo Stato باش دير formazione بالنسبة باش تخدم، او كتبقى زعما راك disponibile soit i corsi وحتى بالنسبة سميتو يعني disponibile باش دير i corsi e disponibile باش تخدم. بالنسبة للناس اللي خدامه وبغات تدفع هاد l'assegno di inclusione، حيت بزاف كيقول لي انا خدامه ولا الزوج ديالي خدام وبغينا ندفعوها. bon نتوما غتسيروا تقلبوا غير l'ISEE ديالكم واش اقل من 9360 اورو، وتشوفوا كاع i requisiti واش عندكم permesso di soggiorno اللي قلت لكم، واش عندكم اكثر من 5 سنين هنا في الطاليان. كتسيروا كديروا هاد la domanda وكديروا ال patto di attivazione digitale اللي قلت لكم، كديروا في واحد la piattaforma سميتها SISL اللي دابا fatalità راها bloquée، va bene però يعني من بعد راه غادي تقاد. وحتى بالنسبة كيف ما قلت لكم الا انت كنتي خدام فعقلتو ملي كان reddito di cittadinanza كنا كنديروا هذيك، كانوا كيديروا هذيك RDC com، زعما كتصيفط لهم واحد ال modello كتكتب انا راني خدام وشحال كناخذ شهريا وكذا وكذا، وكيشوفوا لا خاصهم يزيدوك شي زيادة فوق هذيك الخدمة ديالك كيعقبوا كيديروا لك l'integrazione ديال reddito، واخا غير 50 اورو كيعاودوا يصيفطوها لك، فهمتي؟ مثلا عندك الحق في واحد tot di soldi شهريا وانت خدام ب 600، خاصك تشد مثلا في هذاك l'assegno bon خاصك تشد في هذاك l'assegno d'inclusione 650، فكيزيدوك هذيك ال 50 اورو. ما عرفتش واش وضحت لكم الفكرة ولا لا. المهم l'interessante ملي تسيروا تدفعوا ال domanda كتقولوا كل شيء ال patronato او دفعتوها لروسكم، كتسيروا ديروا mod.com يعني modello com اللي كتقولوا فيه شحال خدامين وكل شيء. الى تقبلات la domanda OK راه كيزيدوك داكشي اللي خاصو يتزاد عندك في زعما في l'assegno d'inclusione، لقى عندك يعني خلصتك راها كافيه كي rifiuti و لك la domanda وكتجيك respinta. هادشي اللي بغيت نقول لكم، نتمنى نكون فدتكم. ولا عندكم اي domanda خليوها ليا في les commentaires ونجاوبكم عليها. وحتى حاجة واحدة اخرى نبغي نطلبكم هي حركة ال explore او like. بسلام عليكم.